بصوا البساطه كلها بساطه. اهي هي لابسه شيك ونازله، لا عامله بقى شعرها ولا 10 كيلو فوق عينيها ولا 3 كيلو تحت عينيها. هو برضو السؤال اللي بيؤرقني وعايزه له اجابه، يعني انت ازاي بتستحملي كل ده على وشك؟ يعني انت بتستحملي كل ده ازاي على وشك؟ طبقات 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 يا اختي، طبقات ايه ده؟ طبقات طبق، يعني لو مسكتي سكينه معجون كده ونزلتي من على وشك يعني لو مسكتي سكينه المعجون وبدات تشيلي الطبقات اللي على وشها دي هتلاقي طبقات يا ماما، طبقات محاره ونجره وسفلته وسيراميك ايه ده؟ ده وشك يا ماما، ده وشك مش الحيطه، مش هتركبي لها سيراميك. ايه اللي انتوا بتعملوه ده؟ تعالي يا حلوه يا جميله يا هناك كده، تعالي وريهم البساطه، تعالي وريهم انت نازله شكلك ايه. اه يا رب.